اهلا مرة اخرى. Donc اهم حاجة واهم leçon اللي عندنا في كاع هذا ال cours هذا في cashforextrader.com risk management. Risk management هي الحاجه، هي النقطة اللي قليل ال traders amateurs كيعطيو لها اهميه، واللي هي مهمة بزاف، واللي كتجعلنا ان l'investissement ديالنا ما كيكونش واحد investissement بحال الشكل ديال القمر، بحال نشبرو واحد la somme d'argent نشبروها وننزلوها هاي. لا، هاد la somme خصها واحد قواعد اللي واحد القوانين اللي ندوزو بها هاد l'investissement هذا باش نقلو في الخساره، ديال في كل خسارة مثلا كتكون عندنا قليله، كتكون bien gérée. كما كتشوفوا هنايا عندنا هذيك الماكينة ديال كتكون في كازينو ديال القمار. Donc ال forex ديما risk management باش ما كنتسماوش كنقمروا. Bien sûr كاين شحال من واحد يقول لي راه حتى في القمر بنادم كيربح. نقول لكم واخا، même si كتربح قليل كيكونوا les chances انك تربح، وشحال من واحد كيربح كاع. هذا اللي كيربح في القمر هو ال personne الوحيدة اللي كتربح، وهو الكازينو. الكازينو هو اللي ديما كيربح في القمر. Donc ديما، وحتى الكازينو نفترضوا تقول لي يقدر يخسر ولا شي حاجه، لا، كازينو ملي كيخسر كتكون الخسارة ديالو bien gérée، وقبل ما كيعطي اخر ربح كيكون شحال من واحد خسر فلوسو في ديك la machine مثلا par exemple. Donc ال capital كنعرفوا اي investissement باش اولا في الفلوس، بغيتي الفلوس خصك تنزل فلوس. وال capital، شحال ال capital باش تبداو به؟ Donc شحال من broker هي la plateforme فين كنعملو les trades ديالنا، كن exécuter و كننزلو ال capital ديالنا وكن exécuter و les trades ديالنا. Donc ال capital، donc نقدروا اذا كنتو مثلا ما مسجلينش في ال groupe VIP ديال cashforextrader.com اللي عندنا فيه les signals، واللي عندنا l'objectif ديالنا ما بين 600 و 1200 ديال pips chaque mois، كنتو تبداو directement زعما بهاد les cours، بهاد la base هادي، de préférence تبداو بال minimum ديال الفلوس اللي كيسمح لكم ال broker. كاين les brokers اللي تقدر تبدا حتى 25 دولار، تقدروا تبداو معاهم 25 دولار غا باش tester و les stratégies ديالكم، باش تشوفوا، حيت كيما كنعاود لكم دائما كاين فرق كبير انك trader بال démo، trader بالفلوس réel. 25 دولار فلوس réel، وكاين فرق عاود ما بين trader directement 25 دولار و trader مثلا بواحد 2500 دولار ولا 1000 دولار، حيت bien sûr ال montant، وديما les émotions خصهم يتحيدوا في ال trading. ديما la stratégie، la stratégie هي كلشي، stratégie، les statistiques، l'analyse technique هي كلشي اللي عندنا في ال trading. كن éviter و les émotions، كن éviter و داك انك ت lancer un trade وتبقى مقابلو. لا، عملتو la stratégie، dessin يتو، رسمتو l'analyse technique، la charte et cetera، support، résistance، عملتو فيبوناشي ديالكم، صافي. خصكم داك الاستراتيجي هذيك باش ت exécuter و le trade ديالكم، خصكم تكونوا صافي متاكدين وتايقين بداك la stratégie، ت lancer le trade، تخليو تكملوا la journée ديالكم tranquillement، ما حدكم عاملين take profit ديالكم و stop limit ديالكم كما يجب. كما كتشوفوا ديما la gestion ديال ال trade، ال trade ديما خصنا نحاولوا يكونوا ال ratio ديال الربح اكثر من ال niveau ديال الخسارة ديال chaque trade. نعاودو نرجعو دابا مثلا هنايا. Donc par exemple هاد la charte هادي اللي عندنا، كما قلت لكم ال niveau دايما د الربح خصو يكون اكثر من ال niveau ديال الخساره. Par exemple هاد ال trade هذا اذا exécuter نا هنايا، خصنا ديما نعملو stop، زعما take profit ديالنا اللي هو ال niveau ديال الربح ديالنا يكون في هاد la partie هادي، ال niveau ديال الخسارة خصو يكون plus ou moins هايدا ثلث هادي. Donc هادشي كامل على حسب، فوق بزاف عالي يوصل 3 المرات كثر من الاحسن. مثلا بهاد l'exemple هذا نقدروا مثلا اذا عملنا سبعة les trades. حتى اذا خسرنا حتى من خمسة وجوج ربحنا، نقدروا نقولوا راه ال capital ديالنا يبقى هو نيت. حيت علاش؟ حيت كل trade ربحناه راه فيه ثلاثة المرات هذوك اللي غنخسرو. مثلا هنا اللي غنخسرو هاد la partie الثلث، اما ملي نربحو fois 3. اذا ال risk management بحال هادي montagne russe، اذا بقينا ماشي مزيان كنتبعين ال risk management ديالنا نبقاو طالعين الفوق. une fois نسينا وهملنا ال risk management وبقينا كنزلو بحال القمار، ها شنو كيوقع في الاخر؟ كتوقع واحد la chute وكيطيح ال capital، وديك الساعة كنصدقوا حرقنا ديك ال compte ديالنا عند ال broker. Alors شحال ريسكيو chaque trade؟ شحال ال pourcentage اللي ريسكيو من ال capital ديالنا؟ donc للناس اللي يدخلوا لي معنا في ال VIP، donc حنايا في ال groupe VIP ديالنا عندنا des trades placés par des experts en trading اللي مدوزين في ال trading اكثر من 7 سنين، واللي عندنا l'objectif ديال 600 les pips وحتى 1200 pips. On a fait des tests, on a effectué des trades في ال démo وفي ال réel، effectivement les résultats راه كاينين. والناس اللي ادخل بال capital ديالها sans signal، sans هذاك، les amateurs، les débutants اللي يبداو، de préférence ما يفوتوش 5%. علاش؟ نتوما باقي كتيستيو، باقي كتجربوا les stratégies. حاولوا تجبروا واحد la stratégie، واحد style ديال trading ديالكم unique اللي يناسبكم. و bien sûr كل واحد وكيفاش كيقرا la charte ديال ال prix. و نعاود نقول لكم forex trading شحال من واحد كيحسبو بحال القمار، شحال من واحد كيتعامل معاه بحال هيدا gambling، كيشبر فلوس وكيسيب. لا، كونوا نتوما عملوا اللعب، خذوا la place ديال الكازينو. نتوما هما اللي كتجيريو كلشي، كتجيريو الربح ديالكم، حتى اذا خسرتو كتكون الخسارة bien gérée، اللي ماشي بحال ديال ال gambler، ديال القمار، ديال كيشبر وكيخسر ال budget ديالو في ضربه واحدة وكينزل داكشي عشوائي. Alors ديما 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 خذوا الاحتياطات ديالكم، ما تفوتوش الناس ديال السينيالات، ما تفوتوش اكثر من 10% ديال ال capital ديالكم. مثلا دخلت وعملت واحد ال dépôt ديال 1000 دولار، 1000 دولار في chaque signal في ال groupe VIP نصردو لكم، ما تريسكيوش، ما تفوتوش 100 دولار في juste un trade. 100 دولار bien sûr على حسب les pips gagnés، يعني نقدروا نربحوا حتى 300 400 دولار في chaque trade. حتى اذا خسرنا مع كنصردو لكم داك الشيء بال stop limit ديالو و take profit ديالو، نقدروا مثلا 100 دولار نقدروا نخسروا grand max 40% ديالها اللي هي 40 دولار. Bien sûr كيبقى لنا ال budget، كيبقى لنا ديك la somme، ديك ال capital. و bien sûr كيكونوا des trades اللي هما gagnants. هذاك pourcentage ديال les trades gagnants عندنا كيوصلوا حسن ل 91%، و les pips عندنا entre 600 pips و 1200 pips. Donc كيما كتشوفوا هنايا، même si وقعنا une chute، خساره، كنكونوا bien protégés، ال capital ديالنا محمي، كنكونوا bien مريسبكتين مزيان ال risque par trade. Donc دابا ندوزو les leçons اللي مازال، اللي نهضروا على ال MetaTrader، comment lier، connecter MetaTrader مع le broker ديالكم، كيفاش نفتحوا MetaTrader غا باش نعملوا compte démo pour tester les signaux او لا pour tester les stratégies ديالكم، support، résistance، تشوفوا les chart patterns، les formes graphiques اللي يسكونوا في كاع les charts. و bien sûr تقدروا كاع عاود تيستيو عاود les signaux ديالنا باش تشوفوا، باش ديك الساعة directement تباسيو ال compte live باش تربحوا الفلوس من ال forex trading.